سلام يا قوم تسميها العرب جمرة عرب من فعل من علمها الغانم وهيبتها وطيب فعولها ما فيه حي لا يموت وكل موت له سبب سبحان من علمه يحدد عرض الأرض وطولها عشت يا مرحبا عند الرجال أهل الحسب وأهل النسب يا مرحبا عند الرجال أهل الحسب وأهل النسب وسليم قوم وسليم محد تجاهل تاريخها وصولها ما كل مرة يا طويل العمر تضحك من عجب والكلمة اللي في الصميم تقولها ونقولها يا معشر الشعر تال الوقت يلحقكم عتب وابليس وعياله على الفتنة تدق طبولها مدري من الفيروس ولا من دواء اللي وجب أشوف بعض الناس صايبها خلل بعدولا حنا لي منا حضرنا ما صرفنا لا ذهب عقده نجيب حلولها يا صقر لا تشكي هموم الوقت واصبر واحتسب والحاجة اللي ما تناسب لا تجي من حولها راع المطية لا ينزل راسها لرجولا حنا نعرف انك شنب لكن جاك اطلق شنب تبغى الحقيقة الشرعية تهلك
زحولا رسالتك بكرة ترجعها على مرسولها أنت مغلق لك طلب وأنا مغلق لي طلب تراك من ضمن الجمال اللي تشيل حمولها الناس يوم الاختبار احد النجاح واحد الرسب ورسالتي تصل الهدف واقولها يقول السالفة من هيضة واحد من غضب ما شلت بحزامي رصاصة باطل مفعولة احفظ مكانك زين بين اهل المناصب والرتب يقف على البيبان رجال يفك قفوله لوها انا ادري انك فلز وما لازم انا اروح اطب لكن فوقك مزنة غرنت الثعولها